السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنعمل مع بعض الحمام المحشي. المحشي الرز ده هنعمله بطريقة سهلة جدا وبسيطة، ولو الفيديو يعني هيعجبكم ان شاء الله ما تنسوش تبقوا تحطوا لي لايك، ولو انت جديدة اشتركي في القناة عشان اول ما انزل حاجة توصلك على طول ان شاء الله. وتعالوا بينا نبدأ ونقول بسم الله. اول حاجة كده عندنا الرز. كمية الرز هتبقى لكل حمامية 3 معالق كبار من الرز الني المغسول كويس، ولو الحمامية كبيرة هيبقوا 4 معالق من الرز. عندنا بصلايه مبشوره ونص حبايه كده من الفلفل الرومي مقطعاها صغير خالص زي ما انتم شايفين. عندنا كمان فلفل اسمر وبهارات 7 او بهارات الفراخ. عندنا طبعا ملح. دي بقى معلقه من السمنه كده عليها شويه زيت، هشوح فيهم البصلايه. يعني انا مش عايزه البصله تاخد لون خالص، اول ما يسيحوا كده هنزل عليهم بقى بالبصلايه. لو انت حابه تعمليها بالكبد والقوانص هتقطعيهم صغير خالص، وبعد ما البصلايه يعني يا دوبك كده تاخد تشويحه هتروحي نازله بالكبد والقوانص وتقلبيها معاهم وتسيبيهم دقيقتين مع بعض، وبعد كده هتنزلي عليهم بالرز. كده بعد ما البصلايه اتشوحت كده، احنا طبعا مش عايزينها تاخد لون، هنزل عليها بقى بالرز. هنحط بقى فلفل اسمر وشويه من البهارات السبعه، وهنحط كمان ملح. هقلبهم بقى مع بعض، وهشوح الرز كده مع البصلة والسمنة، وبعد كده هنزل عليه بالمية. لو دول كوبايتين من الرز هتحط لهم كوباية ونص بس من المية، عشان احنا مش هنسويه طبعا سوا كامل، علشان احنا عايزينه يكمل السوا بتاعه في الحمام، فما يبقاش الرز بتاعك معجن، يبقى الرز مفلفل كده وجميل. هقلبه بقى كويس كده، اشوحه معاه كده. بعد ما شوحت الرز كويس قوي هنزل عليه بقى بالميه. هقلبه بقى وهغطيه. طبعا اول ما يتشرب الميه هوطي عليه واسيبه يستوي. احنا مش هنسويه سوا كامل زي ما قلت لكم، يعني سوا الا ربع. كده يعني لو هو مثلا هياخد 10 دقايق يستوي فيهم يبقوا 7 دقايق كويس قوي. كده خلاص بعد ما الرز استوى معايا، طبعا الرز كده ما استواش سوا كامل، هو لسه فيه يعني تكه كده، فاضل له تكه اللي هي هيستويها مع الحمام. كده عندي الحمام بقى انا غسلاه كويس ومنضفاه. وبصوا بتعملي الجناح كده لورا، وطبعا انا شايله نص الزور، يعني نص الزور كده بقطعه بيتقطع بايدك عادي خالص اهو. ومفرغه كمان ما بين الصدر واللحمه، هوريهولكوا دلوقتي اهو. شايفين بين الصدر واللحم كده بتفرغي بايديكي كده بالراحه، حاولي ان انت برضو ما تقطعيش الجلد بتاعك عشان هو ده اللي بنحشيه. وهبدأ بقى ان انا احشيها الاول من تحت الجلد كده، وبعد كده طبعا بنحشي البطن ونحشي الزور. بس حاولي ان انت ما تحطيش كمية رز كبيرة علشان ما تفرقعش برضو منك. بالنسبة بقى للناس اللي بتحط الرز ني، يعني الرز ني لازم لما تيجي اصلا تحطيه حطي كمية قليلة، لانه لما هيجي يزيد معاكي هو ده اللي بيخلي الحمامية تفرقع. لكن احنا هنعملها دلوقتي وهتشوفوها ان شاء الله، يعني مش هتفرقع خالص. وحاولي وانتي بتجيبي بقى الحمام، يعني انا الراجل الله يسامحه اللي نضف لي الحمام كان عامل لي فيه قطعات كتير، يعني قاطع لي في الرقبه وقاطع لي مثلا من قدام كده، فكان مشلفط لي الحمام يعني الصراحه. بس انا اتصرفت، والحاجات الحتت اللي كانت مقطوعه عملتها بخله الاسنان وهتشوفوها دلوقتي. انا هحشي معاكم 2 وهكمل انا بقى الباقي اهو. كده بحشي الزور. احشيه بقى بالطريقه اللي تريحك، بس اهم حاجه ان انتي ما تملهوش قوي. وخلي بالك دايما ان الراجل لما بينظف الحمام بيبقاش شايل الزور، يعني انتي بقي شيلي الزور، هتلاقيه من عند الرقبة كده، نزلي الرقبة هتلاقي الزور، يبقي شيليه عشان ما تعملهوش ويكون الزور يعني موجود فيه.
كده بعد ما حشيت بقى الحمامة هبدأ ان انا اكتفها كده. معلش كان الفيديو عمال يقطع مني مش عارفة ليه، فكتفتها كده من تحت اهي. بصوا انا مش ملياها ازاي، علشان الجلد اول ما بينزل في المية السخنة بتلاقوه بيكش كده. هحشي التانية برضو بنفس الطريقة. انا غسلاه طبعا بملح وليمون ودقيق زي ما وريتكم قبل كده. ولو يعني محدش شاف، فانا بغسلهم بالدقيق وبالملح وبالليمون، بعمل زي عجينة كده وبدعك بيها الحمام او الفراخ بتاعتي او اي حاجة يعني، فبتنضف وبتبقى يعني ما فيهاش ريحة ولا اي حاجة. اهو شايفين الزور كان مقطوع ازاي من قدام. هقفله دلوقتي معاكم بالخلة اللي هي بتاعت الاسنان. وطبعا قبل ما باجي احمره بشيل الخلة دي وبحمره بقى ايه، ويعني تمام التمام وخلاص كده الرز مش بيخرج. اهي شايفين الحتة دي مقطوعة ازاي. هي ممكن طبعا نخيطها بس يعني عشان اسرع يعني اللي هو نعملها بالخلة. بدككها كده اهي، هتشوفوا دلوقتي اهي. بصوا بدككها كده زي الابرة بالظبط اهي. هكتفها برضو بقى، وعندي مية بقى بتغلي على النار. هنشوف بقى هنحط فيها ايه دلوقتي. وبرده ما تنزليش الحمام بتاعك مره واحده، يعني لو انت عامله كميه ما تنزلهوش مره واحده في الميه. نزلي اتنين اتنين كده علشان يلم نفسه في الميه. اول ما انت بتنزليه هو بينكمش كده، فعشان ما تنزليش حاجه والميه تكون بردت فيبدا ان هو يخرج الرز اللي فيه. وما تخليش الميه برضو تبقى بتقلب قوي وانت لسه بتنزلي الحمام. عندنا بقى بصلايه، ورق لورا، مكعب من المرقه، ورشه من البهارات السبع وفلفل اسمر طبعا وملح. هنزلهم كده في الميه، وهبدأ بقى ان انا انزل الحمام. طبعا هي المية كانت بتغلي بس ايه، مش اللي هي بتقلب، لسه ما قلبتش. شايفين الحمام بيعمل ايه اول ما بينزل في المية؟ بيبدأ ان هو ينكمش كده. فلما تنزليه على مية هادية ما تكونش بتقلب قوي، فمش هيخرج الرز اللي هو فيه. اهو شايفين كده خلاص. بعد ما الحمام بتاعنا استوى، دي الشوربة وبوريها لكم كانت جميلة جدا. تعالوا بقى نشوف الحمام. الحمام اهو. هبدأ بقى ان انا احمره معاكم. شايفين الخلة هي اللي هي بتاعت الاسنان، هشيلها دلوقتي قبل ما احمره. حطيت بقى شوية زيت كده وهحمر فيهم الحمام. ممكن تحطي سمنة وممكن زيت بس يعني اللي يريحك. طبعا بتقلبيه على كل الجهات علشان يتحمر معاكي كويس قوي. هو الحمام سهل يعني مش بياخد وقت زي ما انتوا شفتوا، وسريع يعني. ممكن تعملي جنبيه شوية ملوخية او حاجة وبيبقى سهل جدا. ولو عندك عزومة كمان بيبقى شكله حلو قوي في العزومات يعني. اهو شايفين بقى بقلبه كده على كل الجهات، لازم تقلبيه علشان ياخد لون حلو معاكي. بس ده الحمام بتاعنا اهو بعد ما خرج. شايفين شكله جميل ازاي، وكان طعمه كمان حلو جدا. جربوه ان شاء الله يعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في لايك وشير واشتراك في القناه لو انت جديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.